شيخ، هون الموضوع السوري على بماذا يختلف اليوم واقع الارض اليوم؟ ماذا يختلف؟ خلينا نقول عن مصر او عن تونس، او ليش عم بتميزوا، ليش عم تميزوا، ليش عم تميزوا سوريا؟ انت حضرتك بتعرفني صح ولا انا غلطان؟ صحيح. شو اللي خليني اعمل العمل اللي انا عم بعمله؟ مين دفع لي؟ وطنك. بس انت حطيت ايدك على الكلمة. استاذي العزيز، اولا في ثلاث كلمات، هلا هدول ثلاث كلمات بدنا نقولهم لاوباما، اذا بيحب الانجليزي بنقول له اياهم. ثلاث كلمات اللي بيقولهم بيوصل للمفتاح السحري. الله وسوريا وبشار، هدول الثلاثة عنا خط احمر غير قابلين للتفاوض هدول. بعدين تا احكيني باللي بدك اياه انا جاهز. التفاوض تحت هاي الثلاثية، تحت هدول الثلاثة، تحتهم تحتهم، لا تقرب على الثلاثة هدول. حدا بيقرب على الله يا اخي؟ بس رد علي، حدا بيقرب على الله؟ اكيد. اعترض على الله وعلى الوطن كمان. لا بتقرب على الوطن، بس رئيس الوطن. إيه احنا بس بالنسبة رئيس لنا لا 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 لا، بس رئيس الوطن هذا هدول رمز. اخي هدول package، هدول مجموعة على بعضها، ما فيك تجزأها. طيب. سوريا الله حاميها، وسوريا اذا في شيء بده يغير النظام فيها بسوريا فهو شيء واحد اللي بيغيره، بتعرف شو هو؟ شو هو؟ الله. الشعب. الله والشعب. الله لما بيشاء بيتغير النظام، غير هيك والله غير الله ما بيغير يا اخي. ليش؟ لانه الشعب كله مع رئيسه. اذا انت عم تحكي على مجموعة صغيرة من الشعب لهم مطالب على راسنا، ما بنستبعدهم هدول الشباب، لكن هدول بالنهاية اذا بتطلع بعمقه هو الشخصي بتكتشف انه هو بحب رئيسه. اذا بتدور من جواته، بتحاوره بينك وبينه. طيب. بهدوء وبتروي بعيد عن المؤثرات، حتكتشف انه هذا الشخص